هلا، وشلونكم؟ شلون صحتكم؟ طبعا شوف المنظر، هو يحكي عن نفسه، ماكو داعي يحكي. طبعا هاي هسه ببرلين، شوف العواصف اللي جتي علينا، مطر وعاصفة كلش قوية، والله يستر. يعني بعد من هنايا مثلا للصبح هاي تبقى العاصفة هيجي، الله يستر. هي هاي ألمانيا، هي هاي أوروبا، الجو بسرعة يتقلب. يعني المنظر هو يحكي عن نفسه، شاهدوا المنظر وتحكم على العيشة اللي عايشيها. يلا عيني، لا تنسون اللايك والاشتراك بالقناة. مع السلامة.